ايش احط لك وليد؟ ايش بدك احكي؟ يا فتاح يا عليم. وقصر يا سمير. حتى لقمة الحصرة بدهم يتخلونا نتهنى فيها. أنا زو ما زو تم لو خلونا على الدقاق شلي ما استمع إيه لخم شو المشكلة؟ يش لنا قديم أنو سليخة إيه لخم يش لنا يش لنا إيه أنت ليش بتحكي معهن هيك بأدب؟ بدنا طريقة تانية. أنا بفتح لي البيت ما تفوتوش اطلع خلاص سليخة إيه لخم شو حبيبي حبيبي إيه لخم شو أنا إيه لخم شو إيه لخم شو نكنس بو مازه أخشاب أنا لخم المشال مياد أخشاب أنا لخم المشال ليه لخم المشال نو ليه تبغى لي ما كره بقى شو خليه يلا أوليم رجع غير محمد אני יכול להשתמש בשירותים שלכם? בבקשה, תפדלו. מה אתה רציני? כן. אבל נמד ניחום, מה אתה עושה? נו. מה אתה עושה? חוד, חוד יסר, כל בידה. איזה עידק. מה, אסתלעב מענה? עדי לעב מענה.